مرحبا. هذا فيديو جديد غادي يكون فيه طرز بالتعمار، حيت باش كتكون عامرة واحد الورده كاينين بزاف ديال الاشكال. كاين التعمار العادي جدا اللي كنعمرو به العادي البلدي، وكاين الخطفة بطبيعة الحال. وفي هذا الدرس هذا غادي نسبق لكم التعمار العادي اللي غادي نشرح فيه هاد الورده، وعاد كاين التعمار بالخطفه بالتدوار د المرمى، يعني كل وحده وكتخدم باللي كيناسبها بطبيعة الحال. كنديروا العراض ديالنا، هذا دابا تعمار العادي جدا، ولكن واخا هو بالتعمار كيجي بالتعمار العادي، ولكن خصكم تنتبهوا ليه انهم هاد الخطوط هادو يجيو في اتجاه واحد باش تجيكم الورده فاش كتهزوها كتجيكم فيها الشوفه وحده. كنهبطوا لهنايا كتبقى الورده في الجنب ديالنا وكنخدمو عادي، كنعمرو عادي. دابا هادي التعمار العادي. هانتوما هذه دابا وريضه اللي هي كتجي بالتعمار العادي. دابا هادي غنديرها لكم بالخطفه. راه ممكن انكم هادو الورده تجيبوها كلها هكا، راه كتخدم بزاف ديال الطرق، ممكن تخدموها بزاف ديال الطرق. يعني ممكن اننا نصوبوا غير هاد الدائرة اللي على برا وما نصوبوش هاد الخطوط بالورد. دابا هادي غادي نديرو لها لون اخر ديال الخطفة. دابا هاد الوردات كل وحده وكيفاش كتخدم، او كل وحده. ممكن انكم تخدموهم بطرق بزاف، كل وحده وتفنن فيها بالطريقة اللي كتجي كتناسبها. ها نتوما فاش غادي دابا نبغي نعمرها شنو غادي ندير لها؟ هذه دابا فيها وقفه دابا هذه الشكيل اللي كيكون مفارق فيه هاد الفرقات في الوسط، كل وريضه بوحدها. وغادي نصوب لكم وحده اخرى اللي غتكون محلولة. كنبقاو كنعمرو وكندورو يدينا بحال التدوار ديال المرمى، التدوار ديال المرمى تماما. وتقدروا ديروا واحد الجرة باش يبقاو يجيوكم هاد السنينات اللي كيكونوا متموجين. وبطبيعة الحال كاينين اللي كديروا بزاف ديال الالوان، كيكون لون داخل في لون داخل في لون، كيقولوا لها مثلا ورده 3D. ها نتوما شفتوا كنجر واحد السنينه بحال ما هكا. ها نتوما دابا هذا شكل من الاشكال ديال الورده. وممكن انكم مثلا تخدموها بهذا الشكل هذا، وعندكم عاوتاني هذا الشكل هذا اللي غادي يكون بالتدوار بالمرمى. دابا من بعد ما غادي نساليها غندير لها، ودابا غنديرو عاوتاني التعمار ديالها. دائما هو كيكون التدوار ديال المرمى. ونقدر عاوتاني ندخلها مثلا بحال هكا لون ثالث. الامر اللي كيكون مختلف على التعمار والخطفه هي ان الخطفة كنبقاو كندورو في يدينا. ها نتوما بحال هذا الشكل كيجينا لون داخل في لون، وحنا كنمشيو بشويش وحنا كندورو. بحال هذا الشكل نتوما كدوروا وانتوما كتجروا في الغرزه. وممكن بطبيعة الحال تدمجوا بزاف ديال الالوان، ممكن انكم تدمجوا اكثر من لون كيف ما كتشوفوا. ممكن تدمجوا 4، ممكن تدمجوا، كيجيو بحال هذا الشكل كتجي الورده. وهذه بطبيعة الحال كتجي بالوريقات ديال التدوار ديال المرمى. نشاركها معكم في فيديو مقبل ان شاء الله.